اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد، فيديو ديال سفر المغرب. ناري بنات صيفطوا لي قالوا لي غتلوحي لينا حتى العام الجاي، انا صيفطوا لكم باقي ما وصلش العام، باقي ما دارش عليه العام، ما علينا. المهم هنا كنا موجدين les valises، المهم كانت واحد الفرحة واو. المهم هادي راه 2 ديال الصباح، كانوا الدراري ناعسين، خرجنا مع ديك 3:30 لانه كانت عندنا الطيارة الاولى مع 9، وما بغيناش زعما درنا الوقت قدامنا لانه كان عندنا ال bagage بزاف وخصنا ندفعوه، يعني الطيارة الاولى وغنريكوبريو. المهم غتشوفوا معايا بزاف ديال الحوايج في هذا الفيديو، ما بغيتش كل نهار نحط لكم، يعني نهار اه نهار لا نحط لكم فيديو. شديت لكم 6 شهور جمعت لكم فيديو واحد، لا غير شهرين، غير شهرين فيديو واحد بلا ما نبقى، حيت انا ما كنبغيش نلوح فيديو ما فيه شي حاجة مفيده. زعما à quoi sert انا غنلوح فيديو ما فلوغات وداكشي، المهم خاص ضروري تكون فيه شي حاجة مفيده. ما عرفتش هذا واش فيه شي حاجة مفيده. المهم تفرجوا حتى الاخر وما تنساوش les likes. وبزاف ديال البنات دخلوا عندي الانستغرام قالوا لي هاجر يوتيوب، هاجر يوتيوب، هاجر يوتيوب، صافي شجعتوني نط كندير المونتاج. المهم هنا دفعنا الصراحة ال bagage تيسر فيه الله الحمد لله، وبقى عندنا يعني غير les valises صغار ديالنا وال sac ديال ال bébé بطبيعة الحال. وكان يعني مع ال bébé، اول مرة غنسافروا مع bébé، راه ما سهلاش، واخا كيسبقوك انت الاولى، الناس اللي عندهم هاد stroller، الناس اللي هازين الدراري في الحمام، المهم بصفة عامة اللي عنده ال bébés كيسبقوهم. وهنا راه كانت طيارة صغيرة اللي ركبنا فيها من سينسيناتي لنيويورك JFK، وما نعاودش لكم واحد l'escale، نتوما غتشوفوا معايا كلشي. كان عندنا 9 سوايع ديال l'escale. المهم هاد 9 السوايع درنا فيها بزاف ديال الحوايج، بدلنا للدراري وكلناهم. المهم كان عندنا المشكل اللي كان عندنا هو خصنا نهزو ال bagage ديالنا وندفعوه عاوتاني، وكان عندنا l'escale من terminal 1 حتى ل terminal 8، يعني وحنا غاديين بهذا الشيء. وراجلي كان حشمان كيسحب ليه حنا هازين بزاف ديال ال bagage. غير وصلنا لهنا Royal Air Maroc هو يرتاح، شاف الناس هازين القفف هازين الشواكش، حنا بنا cute قدامهم. صافي دفعناهم الحمد لله تيسرات الامور. دخلنا لداخل هنا ديال المطار، كما عارفين Estée Lauder وديك اللعيبات les marques. المهم حنا اول حاجة كنديروها هي كنمشيو كنقلبوا على ال gate ديالنا، عادي الا بغينا نديرو كافي، الا بغينا ناكلو، لا المهم ضروري خاصنا نمشيو نقلبوا على ال gate ديالنا ونجلسوا حداه. هنا راه déjà كلينا وكلشي، حطينا التليفونات كيتشارجاو، صافي بقينا كنتسناو حتى وصل الوقت ديالنا دخلنا. راكم عارفين Royal Air Maroc، الفرحة الفرحة المغرب. غير هو الصراحة صراحة كرفسنا ال bébé، ما نكذبوش على الله. الماكلة ها نتوما كتشوفوا، حنا خدينا الحوت دايرين سالمون مع البطاطا purée وصافي. المهم نتوما راك عارفين الماكلة بلا ما نهضر. وهنايا كان الفطور، الفطور اللي هو كيعطيوه لك بارد من الثلاجة، والخبز فاش كيكون في الثلاجة راه كتعرفوا كيفاش كيكون. يعني ما صراحة ما كليناش نهائيا، ما فطرناش لاننا كنا قربنا نوصلوا وراه غنفطروا فطور ديال المغرب. حنا راه خرجنا ل4 بالليل، وامتى غنوصلوا؟ غنوصلوا الجمعة مع 10 ديال الصباح، يعني كانت عندنا الطريق ديال بصح حيت كان وسط منها escale طويل. بطاقة الصعود بأن يتوجهوا إلى رقم القاعة المشار إليها في هذه البطاقة، وعلى السادة الركاب متوجهين لجهة أخرى الاتصال بمكتب العبور للخطوط الملكية. ما بغاش ينعس، وولدي انا كيبغي ينعس، كيبغي ينعس في الارض، كيبغي يتمرح، الطيارة العذاب صراحة. المهم هنا وصلنا ودرنا واحد الغلط، هو اننا كنا من الاولين اللي دفعوا ال bagage وبقينا كنتسناو تخرج لنا حنا الاخرين. المهم هنا ما دوش على التصوير، ما عرفتش من التليفون صراحة كانوا كيصوروا به. هنا كنا دايرين ان بابا وصاحب راجلي غيجي لينا، لاننا كنا نازلين في دار والدين راجلي، حتى كنتفاجئوا بماما حتى هي حتى جات ما قدرتش تصبر، قالت لك ولا خاصها تشوف الدراري. المهم تلقاو لينا في المطار، كانت واحد الصهد واحد الشمس ما نعاودش ليكم. المهم كانت واحد الفرحة زوينة زوينة، بابا فرحان، بابا راه دار لي داك السلام ديال ها سلم عليه زرب عليه. المهم هنا راه دوزنا 3 ايام في دار عائلة ديال راجلي، وما صورتش نهائيا، ما هزيتش التليفون حتى كنا غاديين للدار. جا الى جا سيدنا محمد، الله معاه جا العريس. كنتمنى تكونوا نشطوا معايا في هذا الفيديو. هذا النهار كنت موصيه الدار على الحوت ضروري. المهم غندوزو نيشان باش نوريكم بعض اللقطات من هذاك الشهير اللي كان فيه راجلي معانا، اشنو دوزنا العيد. وصراحة دوزنا بزاف ديال الحوايج، ختنت ولدي، صراحة ما درت والو غير ختانه وصافي. صراحة انا ما صورتش بزاف لانه بغيت ن profiter ال maximum. ودابا بقاو مع الفيديو. جديد انا عارفه انني مقصرة، ولكن النزله ديالي ديال المغرب صراحة حاولت انني ن profiter ال maximum، so داكشي علاش ما قدرتش نصور لكم. المهم قلت هاد الخريجه عندي واحد 3 jours خارجه، فقلت نشاركها معاكم. بقاو معايا حتى الاخر. ايوا شدينا الطريق لمراكش. مراكش واحد المدينة اللي عزيزه علينا صراحة، وقلنا ضروري ضروري نزوروها قبل ما نرجعوا بحالنا. ومراكش كنا ساكنين فيها واحد الفترة من حياتنا، دوزنا فيها ايام زوينين وكنا خدامين فيها، وبالخصوص كنا خدامين في بيتزا هات، داكشي علاش عزيزه علينا. ايوا كنتمنى ما نكونش كثرت عليكم الهضرة. المهم هذا الفيديو راه كان طويل، راه كان فيه شي ساعة ونص، بقيت نقص حتى ما خليت فيه حتى حاجة. بزاف ديال البنات كيدخلوا عندي الانستغرام، هاجر فين الفيديو، هاجر فين الفيديو، رجعي اليوتيوب، رجعي اليوتيوب. المهم انا رجعت، شجعوني و partagez وديروا لايكات، ديروا لايكات. انا كنتسنى التشجيعات ديالكم، و même temps قولوا لي شنو هو النوع ديال الفيديوهات اللي تبغيو تشوفوا. من بعد كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو، مشيت درت check in في l'hôtel اللي بوكيت صراحة غير par internet، وكان اول مرة غنجي لهذا الاوتيل هذا اللي كان واعر، ما نكذبش عليكم كان اوتيل زوين، واهم حاجة اهم حاجة نقي. المهم هذا الاوتيل فيه des chambres وفيه des appartements، بحكم حنا 6 personnes فخديت appartement اللي فيها 120 متر. ولكن فاش مشيت باش ندير check in عندهم قال لي راه بلي عطيناك دوبلكس. من الخير الحمد لله، هو راه كبير وضروري كيبغي الطوموبيل صراحة، لانه خير شوية على جامع الفنا وداكشي. المهم بعيد عليهم واحد شوية، كاين في الخرجه ديال الكازا ولا الدخلة. المهم فيه بزاف ديال البيسينات. هذا اللي كان حدانا حنا كان فيه هذا صغيور ديال الدراري الصغار، كان خاوي لانه ما غارقش حتى حد، ما كاينش دراري بزاف صغار. انا ولدي ما عجبوش لانه كيبغي الغرق كيبغي ينقز، هذاك الشيء علاش. شوفوا المنظر ديال هاد لوطيل هذا انا عجبني بزاف، وهاد المنطقة اصلا كاملة اللي فيها لوطيل سميتها النخيل، وداك الشيء علاش لوطيل تا هو سميتو اوتيل النخيل. وبوكيت بواحد الثمن اللي غزال، جمعه وسبت وحد، يعني جوج ليلات، ليلة ديال الجمعة وليلة ديال السبت، والحد كان عندنا check out مع 11 ديال الصباح. اوتيل فن. من بعد مشينا لجامع الفنا، درنا غير واحد الجولة صغيرة صراحة، وتا في التصوير كنصور غير لقطات. ما نكذبش عليكم كنت خايفة على تليفوني وبزاف الناس مشاو لهم الايفونات في الصيف. وهنا الصباح ديال النهار الثاني، كتصفي على واحد الجو وعلى واحد المنظر وعلى واحد النقاوه. صراحة عجبني بزاف هذا الاوتيل، واحد ال vue كديره واعرة واعرة. دابا باركينا الطوموبيل ودايرين مع واحد السيد غيدينا لسيتي فاطمة مع بعيدة والجبال وداكشي، ما يمكنش نسوقو تما. ايوا حنا كنتسناو هذا. بابا بابا. بالنسبة للبنات ديال امريكا اللي ما نزلوش للمغرب مده هادي وما شافوش عائلاتهم وما شافوش البلاد وما شموش ريحه المغرب، كنهدي لكم هاد اللقطات هادو اللي غادي تشاركوا معايا، وكنتمنى تستمتعوا بهاد المناظر. نخليكم مع الفيديو. هانتوما انا مصوره لكم من كل فن طرب، ما قلت لكم حتى حاجة. صراحة كانت من احسن ما درنا في الصيف هاد الخرجه هادي، دازت من داكشي، وكانت من احسن حاجة درناها. بدلنا فيها الجو ديال بصح، يعني stress ديال الميريكان وداكشي راه ضروري كتبغيو تنزلوا المغرب غير باش تبدلوا الجو. فكانت سفر موفق صراحة، سفر موفق، متعنا عينينا. وكانوا كاينين بزاف د البلايص في المغرب صراحة ما يتشافوا، ولكن ما كانش الوقت. المهم هنا غندير لكم جولة في الاوتيل اللي كنا فيها ولا appartement اللي مشينا ليها دغيا دغيا. انا زربت باش ما نطولش عليكم الفيديو، ما نكثرش عليكم حتى الهضرة، صوتي راه غيضركم في ودنيكم. المهم مع الدخلة كاين هاد حاشاكم toilette، en face كاينه هاد الكليسه داخله في الكوزينة، الكوزينة اللي كانت مجهزة de A à Z بالمواعن بكلشي. هنا كاينه la machine à laver، مازال مخاد اخرين، كاينه طواليت بلديه لداخل. ما دوش على الروينه لانه حوايجنا everywhere. كان هاد الصوينين هذا هو اللي كنا كنجلسوا فيه بزاف. هاد الجلسة هادي واعرة بالليل top، ولكن كلاتنا شليوله. شوفوا على vue كي داير، يا سلام. انا بعدا كيعجبوني بحال هاد les hôtels اللي كيكونوا بحال هكا، كيكونوا calme، ما كيكونش الضجيج بزاف. من بعد راه كاين ال TV بطبيعة الحال، كاين هاد الصالون هذا ما مسيناش غزال، تحشمت تجلسي فيه. كنا غير كنصليو فيه لانه اصلا ما كناش كنجلسو في الدار بزاف. كاينه la wifi بطبيعة الحال من اهم الحوايج. والفوق كاينين les chambres. في الاول كاين salle de bain، كاين حمام معاه لافابو ديالو، حمام كبير صراحة، دوش. المهم من بعد كاين البيت الاول على اليمين، كاين البيت الاول بالبالكون تا هو ديالو نقي نقا نقا. وفين ما كنخرجوا كنجيو كنلقاو femme de ménage بدلات لينا الفوطات وبدلات المخاد و les زار. تا هو فيه واحد البالكون اللي كبير هاد البيت هذا، وبطبيعة الحال climatisé، دير ما نساوهاش، و بلاكارات وكل شيء. كاين البيت الثاني هو هذا كيف ما كتشوفوا راه la clim، حوايج ديال بابا، حتى هو فيه غير شراجم، ما فيش بالكون. هالبيت الثالث ما مسيناش صراحة هاد البيت حيت فيها بيوت بزاف. كان هاد البيت يعني كنا حاطه فيه غير الباليزه ديالي. هذا la chambre parentale، فيها ال coffre، فيها بحال ال dressing، فيها حمام كبير كان عامر، فيها الناموسيه بطبيعة الحال، كان كبير كبير هذا البيت، وفيه بالكون حتى هو. كيف ما كنقولوا كنعاود نقى، شوفوا البالكون قداش فيه، ولكن واحد اللي غيجي يعني غي يبوكي فيه واحد 15 يوم ولا هذا كيكون عندهم الوقت يعني يجلسوا في التيغاس وهذا، ولكن حنا عندنا غير 3 jours دغيا دازت. المهم هذاك النهار مشاو عامو في la piscine، انا ما عمتش معاهم. من بعد خرجنا مشينا، بغينا نبروفيتيو ال maximum، مشينا لمنارة مول. يا منارة مول زوين صراحة، لعبنا فيه، دينا الدراري، المهم فوجو، داز وقيته غزالة غزالة. ما جينا دخلنا للدار حتى لشي وحدة ولا مع جوج ديال الليل، لانه هذيك كانت اخر ليلة لينا. كنا تعشينا وقيلا قبل ما نمشيو للمناره ولا حتى خرجنا من المناره، والله ما عقلت. مهم هنا الغد ليه في الصباح في الطريق، نتوما عارفين الطريق مراكش، انا ما خديتش صراحة شي حاجة لانه ما كانش عندي ال bagage، يعني كان عندي déjà الباليزات، عارفه اش غندير فيهم. ديت غير هاد الجوج لانه كان déjà عندي وحده وخاصني جوج فقط. ماما دات واحد اللعيبة ديال الماء، هذيك اللي كيدار فيها الماء بالروبيني، صراحة زوينة وعملية، وقلت نضرب لكم دويره تما وتشوفوا الفخار. صافي هنا كان راجلي déjà ما بقى ليه والو، تقريبا شي سيمانه غنمشيو لمرحلة اخرى. دابا فاش غتجي اختي؟ هاد النهار هذا جاية فيه اختي اللي هو كانت انا بقات لي غير شي 15 يوم تقريبا ونرجع في حالي. كان راجلي مشى ديك الساعه، وقلت منها ندير جولة لانه البنات اللي يعني المحاربات القدامى اللي كانوا معايا في القناة شافوني انني déjà دايرة فيديو فاش كانت ماما كدير الاصلاحات، so قلت نصور لهم واحد شوية نشوفوا زعما الدار كي ولات قبل وبعد. هنا انا كنت فرحانة صراحه، كنا فرحانين لانه اختي انا ما تلاقيتش معاها 8 سنين. عرفتي شنو هي 8 سنين؟ اختي راه مشات في 2017، وسبحان الله العام اللي انا جيت فيه الميريكان هي خدات الوراق ديالها ونزلت للمغرب، so ما تلاقيناش. فكنا فرحانين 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 ان غنتلاقاو. ايوا بديت كنقاد الدار بطبيعة الحال، راه جاية جايبه جوج بنيات انا ما شايفاهمش نهائيا. ايوا دخلتكم معايا شوية للكوزينه، بطبيعة الحال خاص الفيديو يكون متنوع وفيه شوية الافاده. المهم نوريكم زعما شنو وجدت هذاك الليلة انا وماما. ماما سلقات الخضرة كاملة وقلنا مع راجلها، يعني كنتو عارفين هو ماشي مغربي، so كياكل بالفرشيطه ما كيغمسش. اش غنديرو؟ ما غنديرو، درنا ستيك والخضره مصوطيه. ايوا يا المشاهدين، اخر حاجة كانت هي ايبلي. صراحة كيجي زوين بهاد الطريقة هادي. هاد الطريقة وراتها ليا ماما. كديروا لي شوية الحامض، شوية الكمون، ملحة وبزار وفلفله مشويه. يا سلام كيجي هائل. بطبيعة الحال زيت العود، زيت البلدية. ايوا ستيكات درت لهم غير مليحة وبزيره. كيجيو زوينين. وفي المقله كديروا شوية الثومه صاينه بحال هكاك وزبيده وهكا كيطيبوا. ما بغيتش نكثر لكم من الموسيقى، قلت نجمع معاكم. شوفوا بلا ما تكومونطيو على ديك البرمة، هذيك البرمة بحال مشيرين بها على شي حد، شي واحد راسو قاصح بقى مطراسي تما. والله كنضحك والله ما عارفه. المهم هذيك البريمه راه صغيرة ديال السلاق. المهم بنات، بما ان الفيديو خدام قولوا لي في les commentaires شنو النوع ديال الفيديوهات اللي تبغيو تشوفوا. انا قررت انني نرجع لليوتيوب، فخصني شوية المساعدة وتقولي لي اشنو الفيديوهات، واش تبغيو les vlogs ديال المحلات. المهم خليو لي في les commentaires. هنا جات اللقطة الحاسمة. المهم ماما كانت كتصور من بعيد، صراحة واحد الاحساس تشوفي شي حد اللي راح زوين شحال هادي ما شتيه. surtout بنيتات الصغار كنت كنشوفهم غير في appel vidéo. ايوا رجعنا يا اختي للكوزينه. كانت بقات ليا la sauce champignons ما صيبتهاش، قلت هذيك حتى يطلعوا ويجلسوا ويرتاحوا. كنوصلوا واقيلا مع شي 10:30 ل 11 ديال الليل. ومهم هانتوما ساهله champignons normalement كدير فيها حتى البصله، واحد القطيبات مساكن تحرقوا. المهم هذاك هو كان الطبق ديالنا. وهنايا كنحيدو داكشي اللي جابت اختي اللي كيخسر خصو يدار في الثلاجة. ايوا وجينا، شكون ما عزش عليه هاد اللقطات ديال شوف اشنو جايبه. جابت لبابا واحد la machine ديال القهوة، وكنشوفوا دوك les capsules ديالها وهذا، وقلت لها زيدي اختي حطي جبدي. حتى هي قالت لي جبدي شنو جايبه ليا. صراحة ما صورتش انا اشنو جبت ليها، هي جابت لي هاد الدواء اللي دوزات دابا، راه ديال بومزويل. اللي عنده شي واحد في بومزويل، اللي عنده شي حد في اوروبا، راه واعر. المهم هنا النوكا اللعيبات، حيت كنا غندوزو عيشوره مجموعين. ومهم راك عارفين السقاطه، هاد الشكلاط انا اللي وصيتها عليه كيحمقني. عارفه كاين شكلاط هنايا، ولكن راه ضروري الباروك. المهم هادشي راه بقى في الدار عند ماما، يعني ما قليل انا اصلا فاش كناكل الشكلاط. ايوا هاد الصنيدلات فنين، راه هما اللي خارجين. جابتها لماما في ال noir وانا جابت ليا في ال rose. صراحة زوينين و confortables والله العظيم. وانا كنلبس غير هاد ال style هذا ديال الصنادل كيعجبني، ما عنديش مع ديال الصباع ولا ديال يعني صمطه وحده، ما كيجيوش معايا. وجابت لي هاد الصويك هذا وصافي، وهاد الريحه، وجابت لي يارا غزاله، رايا يارا، رايا يارا فنه صراحه. وراكم عارفين فرنسا راه عندهم الدواء، عندهم شحال من حاجه. المهم نبارك les bijoux بطبيعة الحال. غنخلي لكم في صندوق الوصف la page انستغرام وتيك توك ديال اختي، راها كتبيع les bijoux acier inoxydable. جابت الامير واحد اللبسه كيقيس فيها sur place، بدا كيقيس، وكدير حتى القفاطن بالنسبة للبنات اللي في فرنسا وفي اوروبا كاملة كدير livraison. هاد اللبسه ديال ليت. وصافي بقينا كنشوفوا، و les bijoux بطبيعة الحال غزالين غزالين غزالين، راه ما كيتبدلش ليهم اللون نهائيا. انا راه عندي من نهار جيت باقيين هما هما. المهم بنات اللي راه حتى في المغرب بعض المرات هي لا نزلت للمغرب راه كتنزل معاها السلعه، بالنسبة للبنات اللي باغيين في المغرب، وماشي ديما، يعني ماشي ديما، حيت بابا اللي كيدير لها livraison في المغرب. ايوا هذا ما كان. هنا صورت لكم الصراحة بعض اللقطات اللي دوزنا مني جات اختي، حيت ما كانش بقى لنا الوقت بزاف، خصنا نتقداو، خصنا هنا. راجل اختي كيقول لي: ها فين كنتي خدامه؟ ها فين كنتي خدامه؟ صراحة مارينا، مشيت ضروري نزور البلاصة اللي كنت خدامه فيها، مارينا مول. وصافي كنصور لكم لقطات. ودرنا واحد النهار ديناهم تاني l'aquaparc، صراحة نشطو ولعبوا وداز واحد النهار اللي غزال في aquaparc اللي في طماريس. ودرنا حنينه بطبيعة الحال فاش قربت نمشي، درنا العيد ميلاد الليت ولدي. وهذا النهار اللي غنمشي فيه نوريكم ال outfit. خديت طاكسي بالليل، صراحة كانت عندي الطيارة ديال 7 ديال الصباح، ما بغيتش نغامر. مشات دخلت معايا ماما وبابا، مشيت مع ديك 12، 12 ونص ديال الليل. صافي مشينا تعشينا، وكانوا باقي ما بداوش هذا l'enregistrement. صافي وقف معنا نيت واحد السيد تما، عاوني زعما في les valises وهذا، وقال داك السيد يعني عطيهم شي بلاصة يعني حدا بعضياتهم انا وولدي، وعطانا صراحة 11 شرجم، ما حيت ما كنتش انايا مخلصة البلاصة ديال زعما الا بغيت 11 شرجم. صافي وهنا ماما كتركب ليا ليت، كان ناعس مع شي 4 الصباح تقريبا. وجات لحظة الوداع اللي ما كيبغيها حتى واحد. بابا مسكين راه قطعت الفيديو لانه كان كيبكي، صراحة بقى فيا في الفيديو، انا كنمونطي وانا كنبكي لانه كان كيبكي، وقطعت هذيك اللقطه. صافي دفعنا ال bagage، كلشي تيسرات الامور، وطلعنا. وانا ال bagage لقيت عندي زايد، ولكن كنت عبرته قبل ما يبدا l'enregistrement ونقصت اللي نقصت، ولكن تكرفست لانه ما دايرينش زعما اللي عندها ال bébé دوز هي الاولى ولا لا، شدي الصف بحالك بحال عباد الله. وانا كنت متقله الدري في الحمال القدام والشكاره في ظهري و la poussette كان جارها ليا امير دايرة فيها sac ديال الحلوه. زعما تعذبت ما نكذبش. وتا فاش نزلت في سينسيناتي، المهم بلا ما نقول لكم على الماكلة راه دازت، راكم عارفين. فاش نزلت في سينسيناتي هزيت ال bagage كامل في chariot واحد كيف ما كتشوفوا، وتعذبت من terminal 8 حتى terminal 1 مشيت. المهم حطيته في اليونايتد وتيسرت الامور الحمد لله. بنات ما قدرتش نهضر بال vol كامل. شوفوا شوفوا عيني، زعما البنات اللي امريكا المغرب المغرب امريكا راه كيوصلوا بحال الزومبي. انا عييت صراحة مع الدراري، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. نكملوا الهضرة في شي لقطة اخرى ولا، حيت صافي batterie faible. دابا انا غنركب في الطيارة اللي من نيويورك لسنسيناتي ان شاء الله. باقي عندي شي ساعة ونص باش يبدا ال boarding. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. صافي هنا دغيا دازت الامور، دخلنا، دازت ساعة ونص الطيارة الثانيه، نزلنا لقينا راجلي خدا لينا ال bagage. ايوا welcome home. وصلنا لاخر الفيديو.